السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شوفوا معايا درجات السماء. دي درجة السماوي الفاتح، وهنعمل لون سماوي غامق شوية، نزود الأزرق. دي الدرجة اللي هي في الأعلى خالص، ودي اللي بعدها. وبعد كده هنشوف اللون الأصفر الفاتح، واللون الكشميري اللي هو أحمر وأبيض ومع شعرة أصفر خفيفة وشعرة أزرق خفيفة. ده أصفر خفيف وأزرق خفيف خالص، ده لون الكشميري. دي درجات السماء. تعال نشوفها مع بعضها واحنا بنحطها على اللوحة. هنبدأ باللون ده، وبعد كده ده، وبعد كده الأصفر والكشميري، وندمج الألوان مع بعضها. ده اللون الداكن، وتحته مباشرة اللون السماوي الفاتح، مفيهوش الأحمر لو تلاحظ واحنا بندرب، والأبيض النور اللي بيكون في الأفق. وادمج ألوانك بهذا الشكل. يعني استجابة لطلباتكم، عايزين نشوف تدريب الألوان ودرجات الألوان. الموضوع سهل. أنا يعني يمكن حريص على إننا نشوف اللوحة مباشرة عشان ما اشغلكمش تشوفوا ضربات الفرشة. درجات الألوان دي مش مشكلة، احنا ممكن نعمل المنظر كله بلونين فقط، أبيض وأسمر، وبيطلع جميل. فدرجات الألوان مش مشكلة يعني. شوف السماء، بدأنا باللون الكشميري، وبعد كده الأبيض الأصفر الفاتح والأبيض، وندمجهم برضو بنفس الطريقة. دي كانت قصة السماء، ومش هنعمل السحابة غير الآخر خالص بعد ما السماء تجف شوية عشان الألوان ما تختلطش معانا. تعالوا نروح للأفق البعيد. هندي بعض التأثيرات وكأنها الجبال البعيدة باللون البنفسجي اللي هو أحمر وأزرق، وعايز تفتحه بالأبيض، الدرجات المختلفة. وفي الأقرب شوية هنخلي اللون بني، أزرق وأحمر، بس معاهم شعرة أصفر خفيفة هيديك البني. شعرة أصفر خفيفة هكذا يديك اللون البني. وتفتح بقى البني زي ما انت عايز بالأبيض، وهكذا درجات البني المختلفة. الأفق البعيد هكذا. وتعالوا ندي بسرعة الأرضية. هنا أرضية كده، طبعا المية هتكون طالعة على الشاطئ، ولكن الجزئية اللي ما فيهاش مية دي هتكون باللون الرصاصي الموف الخفيف ده. طبعا الألوان كلها فيها الحرارة، بالبني والموف والأصفر والبرتقالي. حتى التأثيرات في المياه هيكون المياه باللون الرصاصي اللي فيه البنفسجي، وحرارة الشمس وهذه الأجواء هتكون برضو مؤثرة على المياه. جزئية المياه، الجزئية اللي هيكون فيها الأمواج وتلاطم المياه بلون غامق شوية، ده لون مبدئي هنغمجه تاني. والأمواج البعيدة أيضا هنعمل أمواج بعيدة أقل حجم هكذا. طبعا بضربات الضوء والألوان الفاتحة تظهر المياه دي بشكل جميل سريعا. لاحظ معايا هذه الخطوات. أما المياه بعد الموجة، مياه مسطحة، بدأناها باللون برضو الرصاصي اللي فيه الموف، وهنضرب عليه ضربات تأثير المياه بشكل سريع كما سنرى إن شاء الله في اللحظات اللي هنعيشها مع بعض. الجزئية دي مضيئة شوية بين الموجة البعيدة والموجة القريبة، وأيضا الجزئية البعيدة المضيئة خالص تحت مصدر الضوء اللي هو الشمس، هنزود عليها الأصفر الفاتح، وندخل معاها اللون الكشميري، حرارة الشمس وأضواء الشمس.
الأصفر الفاتح هناك في الأفق هكذا. ألوان مبدئية بنملى المساحات كلها سريعا علشان بعد كده نرجع لكل مساحة من دول وندي التفاصيل والملامح واحدة واحدة مع بعض إن شاء الله. مساحة المية طبعا المساحة البيضاء اللي أنا سيبها دي هيكون فيها انعكاس لألوان المنظر، انعكاس لألوان السماء. هتكون في المنطقة دي منطقة مبللة فيها طبقة مية خفيفة جدا هتعكس لنا يعني ألوان المنظر. هنبدأ باللون الأزرق الداكن زي ما بدأنا السماء ودمجنا ألوان السماء، هندمج هذه الجزئية. هنا الأزرق الفاتح والأزرق الغامق وبالأبيض، ونبدأ ندمج الألوان مع بعضها، كل الدرجات مع بعضها بهذا الشكل. وفي الجزئية البعيدة دي المنطقة البيضاء، المنطقة المضيئة العاكسة باللون الكشميري من بعيد، نفس الكلام كما فعلنا في السماء. وبعد كده اللون الأصفر في الوسط، وهنقوم بدمج هذه الألوان. ده اللون الأصفر هكذا، وادمج ألوانك وهي لسه طرية ما زالت سائلة لم تجف، تندمج الألوان معك بهذا الشكل وهذه السهولة. بعض الانعكاسات في الجزئية دي بضربات رأسية وبعد كده ضربات عرضية، فتدينا المياه كالمرآة في هذه المنطقة، كأنها مرآة بتعكس ما فوقها من الألوان. طبعا الفصل بين المية والمنطقة المضيئة دي بعد ما نعمل جسور الظل اللي هي بين المية وبين المنطقة دي هتظهر جدا إن شاء الله، تابعوا معي. أما الموجة طبعا هنا نزود الظل شوية في الأرضية دي، يحدث التباين بشكل عالي شوية. حطينا الظل وبنوزع هكذا علشان نحدد المساحة المبللة اللي فيها المية الخفيفة دي. وأيضا في الجزئية البعيدة نفس الكلام، وألسنة المية طالعة داخلة بهذا الشكل الواقعي هكذا. وادمج ألوانك محافظين على المنطقة المبللة وكيفية انعكاس الألوان فيها. وألسنة المياه نحددها بشكل أدق شوية هكذا. طبعا ألسنة داخلة طالعة كما نرى المياه على الشواطئ، ومش هتظهر الألسنة دي بوضوح غير لما ندي جسر الظل. بمجرد ما ندي جسر الظل بين المية دي والمنطقة المضيئة هتظهر معانا هذه المياه بشكل رائع. وبعد جسر الظل هندي الأطراف بلون مضيء فاتح، الرغوة بتاعت المياه وهي طالعة بتزحف كده على الرملة على الشاطئ. تابعوا معايا. زود الظل شوية تحت الموجة القريبة. ما هي الظلال وجسور الظلال هي المسؤولة عن التباين وإحداث التباين. دايما بين الأشياء وبعضها لازم يكون فيه ظل، وكل ما كان بين الأشياء وبعضها عمق، كل ما كان هناك عمق كل ما زاد لون الظل لدرجة ان هو ممكن يصل الى اللون الاسمر. طبعا الامواج دي لسه هنديلها ملامحها. تعالوا نشوف السماء باللون الرصاصي.
الرصاصي الموف، هنبدأ السما وهندي تدريجاتها واحنا رايحين ليم الضوء كده. كل ما بعدنا عن الضوء اللون بيتحول للون الأزرق زي ما احنا شايفين، ولكن كل ما رحنا ليم الإضاءة بيتحول للون اللي فيه الحرارة الأحمر الكشميري أو الوردي الكشميري مع الأصفر الجملي، ونبدأ ندمج الألوان بهذا الشكل. هنعملها سحابة مش باينة جوي هكذا بتدريجها اللوني. تابعوا معايا ولاحظوا كل ما رحنا ناحية الشمال كل ما كانت الألوان باردة شوية خدت اللون الأزرق شوية، وكل ما ذهبنا ناحية الإضاءة تحول الأزرق أو الرصاصي للموف، ثم بعد ذلك للكشميري، ثم بعد ذلك للأصفر. والأطراف هنخليها مضيئة جدا باللون الأصفر الفاتح جدا والأبيض إن شاء الله. وبنطلع بعض الألسنة في أطراف الكتلة الأساسية اللي وضعناها، بعض ألسنة السحب هكذا، ودمج الألوان في بعضها بشكل ناعم. أما الأطراف تاخد باللون الفاتح جدا اللي فيه الحرارة، وهنا الإضاءة العالية جدا أعلى إضاءة، وهنا مكان أو مصدر الضوء اللي بيعكس على المياه بهذا الشكل. وأيضا أطراف السحب من تحت، وجزئية المياه القريبة من الإضاءة واخدة إضاءة عالية زي ما احنا شايفين هكذا. طبعا الجزئية دي هتاخد بعض الضربات باللون الظل الداكن شوية، باللون البنفسجي الداكن كأنها الأمواج من بعيد. أما أجواء المنظر الأجواء الحارة بتأثر في كل أجزاء المياه، وخاصة عندما تكون مياه، فالمياه مرآة عاكسة لألوان السماء. دي الجزئية المبللة بنحدد بها المية، وضربات رأسية وبعد كده عرضية، يعني بعض الإضاءات في بعض الأماكن بهذا الشكل مع الضربات الرأسية مع الضربات الأفقية أو العرضية. طبعا الألوان اللي معانا الأربعة بنستخرج بهم أي لون من درجات الألوان. كل الألوان اللي بتشوفها عينيك طالعة من الألوان الأربعة: الأزرق والأحمر والأصفر والأبيض. هنا بعض الأضواء اللامعة المهتزة والبريق بضربة رأسية منسحبة بهذا الشكل، وبعد كده بالضربات العرضية المتقطعة، بريق مع اهتزازات المياه الخفيفة. نزلنا في المنطقة اللامعة المضيئة اللي هي بعد المياه اللي هي مبللة، المياه طلعت بلتها ورجعت تاني،
وكما قلنا هنحدد بجسور الظل ألسنة المياه الخارجة دي إن شاء الله هنشوف مع بعض. هيحدث التباين على طول، ولكن أنا يعني بنتهي الأول من كل درجات اللون اللي موجودة هنا الأول، والأجزاء طبعا أجزاء لامعة ومضيئة، وأجزاء فيها الانعكاس السماوي مع انعكاس اللون البرتقالي والأصفر لون الغروب. بنخلص طبعا درجات الألوان دي الأول. طبعا المياه المتدفقة القريبة دي تاخد عشوائية المياه وتلاطم المياه مع بعضها من تحت، أما الأطراف العليا تاخد بلون أصفر فاتح وبعد كده بلون كشميري اللي هو متأثر بلون أيضا الغروب. الأطراف العليا ورغوة المياه نتيجة التلاطم من أعلى كده بضربات خفيفة كما سنرى إن شاء الله. وجسر الظل بين كتلة الموجة والمياه المسطحة أظهرت وعملت التباين لمساحات هذه الأمواج. هناك أمواج بعيدة جدا باللون البنفسجي طبعا قريب من الإضاءة، فالألوان هنا فيها الحرارة، واللون البنفسجي من الألوان اللي هي بنستخدمها في الأجواء الحارة، والأجزاء العالية من الأمواج خدت اللون البنفسجي أيضا متأثرة بأجواءنا أجواء الغروب. بدأنا ندي إضاءة خفيفة كده على الأمواج من أعلى، على قمم الأمواج اللي معانا، الحروف المرتفعة باللون الأبيض، الرغوة اللي بتكون على الأمواج. طبعا كل ما كانت الملامح بعيدة كل ما كانت الألوان باهتة وظاهرة بشكل ضعيف، علشان أو لكي يعني تشعر بالمصداقية ببعد هذه الأشياء. وبضربات عرضية صغيرة كده الأجزاء المياه القريبة، أجزاء المياه القريبة وكأنها أمواج صغيرة بلون الظل. وباللون الأبيض هنضرب على كل ضربة من دولت باللون الأبيض تاني وكأنها أمواج صغيرة متلاحقة متدفقة. شفت جسر الظل اللي بنتكلم عليه من شوية، جسر الظل بين المياه لألسنة المياه والمنطقة المضيئة ليحدث هذا التباين الرائع اللي أمامنا. والتباين هيكتمل عندما نضع الإضاءة على أطراف هذه الألسنة من أعلى، وهنشاهد الكلام ده بإذن الله. كما وضعنا الظل وأعلى أو أقوى ظل، الآن بنضع الإضاءة، تأمل، على الأطراف. بعد ما وضعنا جسر الظل بنضع الإضاءة أيضا، فبيكتمل التباين وبيظهر معانا. وهنرجع على الضربات الظلية الكتيرة اللي في المكان المسطح، هنرجع عليه ونضرب ضربات باللون الأبيض هكذا على كل ضربة أيضا ليحدث اهتزازات المياه والأمواج الصغيرة جدا. طبعا بتاخد أضواءها كما يعني رسمنا ظلالها، والأمواج الكبيرة اللي أمامنا دي هنيجي في قمامها تاني وهنرسم الإضاءة، ولكن الإضاءة تكون واخدة اللون الكشميري واللون الفاتح اللي فيه الحرارة مع الأبيض،
شاهد معايا بعد ما ننتهي من الأمواج الصغيرة دي هكذا. شفت اللي هي رغوة المياه الناتجة عن تدفق الأمواج بهذا الشكل. أصدقائي الكرام، كل التحية والتقدير لكم. بارك الله فيكم جميعا، وأدعو الله تبارك وتعالى الجميع بالتوفيق والنجاح والسعادة في الدنيا والآخرة. أصدقائي الكرام، وفي نهاية رحلتنا بفكركم بالإعجاب دعما لهذا المجهود كي ينتشر الخير على أيديكم. شكرا جزيلا للمتفاعلين والداعمين، وعلى أمل اللقاء بكم ومنظر جديد ومعلومات جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.